الحمد لله الذي قال في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وأصلي وأسلم على النبي الذي قال عنه ربه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد، إخواني البررة، رئيس الاحتفال الموقر وزملائي في الدروس، إني في لهف واشتياق إلى أن أتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم في أسلوب جيد وعبارات مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبته. إخواني في الله، إن النبي محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم ابتعثه الله القادر المقتدر إلى العالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين من الطريق المستقيم، ويهديهم إلى دين الرحمة، الدين الحنيف. والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء، عليهم ألف تحية وسلام. إن النبي محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم في مكة المكرمة الواقعة بالحجاز في سنة 570 بعد المسيحية، وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهي أفضل قبائل العرب في الموطن والمسكن، في المأكل والمشرب، في الرؤية والفكر. وارتحل أبوه عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن، والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان في بطن أمه الحنون آمنة بنت وهب. وعندما بلغ السادسة من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم بكفالة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها، وكان يتعبد ربه في غار حراء. وأنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول جل شأنه على ذكره إيذاقا بهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. صدق الله العظيم، وما علينا إلا البلاغ المبين.